هذه في الايام العاديه. وباش تجي تضرب لي costume صاحبي ديال فاخر في 2006، وصباطه صاحبي ديال السي مصطفى مديح الله يرحمه فاش كان دا جوج البطولة والكاس مع اكادير، وتجي تقول لي هادشي مزيان. متابع واسمي هو بدر. 6 مليون متابعين. جبهة الصوماليين، والله حتى كنعرف هاد الجبهة ديال كتكون ديال الصوماليين. هانتوما ما تعرفوش حيت ديال الصوماليين كتكون داكنه شوية، اما هاد الجبهة والله حتى ديال الصوماليين كتكون عند الصوماليين. ومشهور ببدر. غدا غيدير شي فيديو فيه موسيقى حزينة وغيقول لي الياس المالكي تنمر عليه وانا براعي غنم بسيط يا اخوتي ما بعمل شي. شو جبهة الصومال المغربي راعي الغنم قصف الجبهة. ممكن هذا الفيديو راح يشاهدوه ناس كتير من الدول العربية. شي فارة والسلام صاحبي حياتي. ومن كل الدول العربية الناس تتابعني، وكيف قلت لكم متابعين 6 مليون متابع، الله يحفظهم والله يزيدهم. 6 مليون متابع عنده تبارك الله، الله يزيده والله يبارك لي. في كثير من هذه الناس تتكلم عني كلام الخير، تتكلم عني كلام يعني ما شفت منهم إلا الخير، كلامهم طيب، دائما يحاولوا يرفعوا معنوياتي في فيديوهاتي. كي رفعوا معنوياتك تلعب مع مارسيليا، كي رفعوا معنوياتك تلعب مع ويست بروس البيون، كتلعب مع كوتون سبور الكاميروني، كي رفعوا معنوياتك. مالكم ما كتعرفوش تهضروا، مالكم؟ بثوثي في اي شيء قدمته حتى ومحتواي. واش انا جبت كينغز ليغ للمغرب وكذا، واش كلاسيت انا الرابع عالميا، عاود فرحت المغاربة كيما في 2022، عاود رجعت عليهم حلاوة ال semi-finale ولا حوار. حنا مع الربعه الكبار هذوك ديال الفيسبوك يصاحبوا راه كاس العالم ديال بصح، الدريات كيقول لك عيط على زياش، وما قلناش حنا درنا هذا الشيء. سي جبهة الصومال كيجبدوا المشاكل، كيجبدوا المشاكل هما. وتكتب لي في التعليقات بدر الطيب. الدراري تولي تشجعوني تكتبوا لي في التعليقات الياس طيب، الله يطيب بكم الزكه. نضحك معكم والله بغيت نضحك معكم، عندك تقلقوا والله حتى بغيت نضحك معكم، اقسم بالله سمحوا لي. بدر جميل، انسان طيب، صح انا انسان طيب. حتى كتبوا اصلا غدا تكتبوها، راه ماشي معايا، انا مالي في وجهك، مالي في وجهك، ترى في الشاطر عامية اللي بغاو يكتبوا يضحكوني يكتبوا عادي، اكتب لكن لازم الياس طيب، كتبوا بالعربية الياس طيب، كتبوا. تعرفوا حتى انا فيني اشياء مو طيبة، فيني اوه والله اخويا لا فك كلشي طيب اخويا، باينة فك من وجهك اقسم بالله، باين درويش هذا مسكين. اشياء سيئه، لكن هي الاشياء ما افرجيها وما اصورها، هي الاشياء غيكون كيشرب قروان اخبيها لي، اخبي الجانب السيء الموجود في قلبي او الجانب السيء الموجود في حياتي. غنولي نديرها، لا احطه على السوشيال ميديا ولا انزله على التيك توك، صح؟ لانكم دائما تشوفوا كل محتواي طيب وكل محتواي. شي نهار تندير لكم شي reel بحال هادي في انستغرام، ونكون غبرت شي عام ونلوح لكم شي reel بحال هادي وبلا مضادر وفايقيه وكورايا العروبية، تقولوا صافي هذا مابقاش يرجع لينا، الياس يهبل. اش بداو تكتبوا في الكومونتيرات الياس يهبل، الياس يهبل. صافي تفضل، ما جاي لكم ما بس تسناو. شو الاخر اش كان كيدير لي صوني لي دابا، والله غيجي عندي بعد غدا stream غنجيب ليه جوج حجرات ونبدا نقول ليه دير لي بحال هكا، غندوي مع الوزارة، غندوي مع داك الشيء، غنقاد كلشي، غنقول ليه بدا دير لي بحال هكا في stream، غنبداو نسمعوا في المايك، غنبداو تسمعوا هكا، غنقول لك كاع التحديات ديرهم ليا ونعطيه جوج المليون. عندك يديروا لي بضاعة بشر ديما نجيبوها. اي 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 خمسة وخميس علينا ربحنا الكوكب وراه ربحناهم. ايه خمسة وخميس علينا ديما تشيرة يويس نشيرة اي شي شي شكيرة اي هي ديما نجيبوها ديما الربح ديما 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 ديما. ولا انا كل ما تمرفنتش وتزاديت في التشيره ترى اي حاجة كنقولها لا راه كنلعب على الميسي، راه كيلعب اي حاجة كنقول يقولها تسنى تيقول ترى انا الحلاوة، انا راه هادشي علاش حر في حياتي كنمشي la plage انا غدا وعلى حطه ان شاء الله مسافر. وانتوا ولا مرة شفتوني بملابس السفر، دائما تشوفوني بالملابس اللي ارعى بها. تبوهيل ما كترعى الغنم في اليمن في 1966. هاد الملابس هادو كترعى، واش كتمنيك بينا ولا كتبوهل علينا ولا عيب الصح. اشتغل بها في المزرعة. اليوم جيت افرجيكم بدر كيف يكون لما يكون مسافر، يعني راح تنسى. يعني يقدر يصدمكم، راه كيصدموا. راه فاش كتبقى تخيب وكتغوفل وتقشقش تقشقش، وفاش كتمشي عند الحلاق تحسن وتدوش وكتلبس كتولي هبهبه والله. ولاو تبقاو تقشقشوا، ولاو تبقاو متحسنوش توردوا راه وبيطاركم، ولاو تبقاو تعفنوا، بقاو في داركم 15 يوم. ونهار تبغي تخرج دير هذاك الشيء كامل اللي خصو يدار، ودوش رش شوية الريحة هنا وشوية هنا، وخرج وتشوف الحلاوة. اكثر الا كانت الدوزه، الا كنتي حيدتيها بديك فاش تربي الزغاب وداك الشيء ورجعتي الدوزه حتى غتزيدك جمال، حتى هي داري واحد الطلعة غطلعك. كنعرف نعيش انا. راح تجيكم صدمة قوية من ملابس بدر باينة. وكيف راح يجيكم؟ راح تشوفوا معي ملابس السفر بتاع بدر. هاي انتم دائما تشوفوا بس ملابس الراعي، اليوم راح صافي بحال اللي راعي، بحال اللي بوت هالاند، بحال اللي عندك 30 راس ديال التور هولندي، صافي بحال اللي عندك 50 بقرة كوريه، صافي يا صاحبي. وانت بس غتشوفوا غتشوفها في الاخر اخويا جاجي. صح لا تكذب. اذا تبوهيل بصح لا تكذب. غتدبر البنادم في سيئه اخرى هكا، البنادم غيكذب اصاحبي. واش هادي لبسه؟ انا دابا انا كنمشي مثلا غير شي هذوك شنو سميتهم هذاك كناخذ منهم حوايج رخاص، تيشيرت ب 70 درهم، صنيديله ب 80 درهم، ولكن ماشي تقشقيشه. راك تبان لك بحال شي واحد غادي دايز ولا شي حاجة، بنادم لا شافك الزنقة كيقول هذا راه دايز، وانت راه لبسك هذاك ولكن شوية لاباس. هذه في الايام العادية. وباش تجي تضرب لي costume صاحبي ديال فاخر في 2006، وصباطه صاحبي ديال السي مصطفى مديح الله يرحمه فاش كان دا جوج البطولة والكاس مع اكادير، وتجي تقول لي هادشي مزيان. تمنيك هذا اخويا بدر، تمنيك هذا وباغي يبرك من الفوق كيسحابها كاينه. هاد stream غادي ندير لكم بحالو في يوتيوب، ولكن في 2050 2052 هذيك la chaîne غتبقى مسدودة لشي 3 عقود من الزمن، زعما شي 30 سنة. واحد النهار حتى غندير لكم stream ب casque وكوب المضادر والحجبان محيدين ومصلع بحال ما غنبدا ندير لكم الياسين بل تكونوا كبرتوا. انا راه باقي ما ندير، ما عنديش مخططات. يجي داك الجيل، هذا داك الجيل غيبدا يبحث عليا اش درت الزبيل واش كنت وكذا. صافي انا العرش ديالي تبت. انا دابا نمشي نجي حتى 2090، هذاك الجيل اللي غنجي ليه عندي ليه الهبلة القديمة الواعره، غادي غيبداو يقلبوا شكون هذا، وغنعاود هذيك الهبلة نعاود نهزها نعاود نجيبها ليهم ذاك الوقت.